سلام البنات، ان شاء الله تكونوا كامل لاباس بصحه جيده. جيتكم فيديو جديد، حبيت نحضر معكم هذا ليسكيمو تاع الشيفلور. ان شاء الله راح نجربوه البنات، وتخلوا لي رايكم في التعليقات. واذا كانوا ولادكم ما يحبوش الشيفلور ديروه بهذه الطريقه، مش رايحين يحسوا له. نبداو على بركه الله بطريقه التحضير. هنا نبداو بالشيفلور، درت له الماء والملح ونص حبه جامبو فلفل اكحل ونخلوه يطيب. نخلوه يطيب ونروحوا نحضروا المرقه. هنا عندي حبه طماطش مرابيه، شويه بصله مقطعه، عندي اطراف دجاج، عندي مغرف كبيره زبده، عندي شويه كركم، شويه فلفل اكحل، سنه ثوم وحبه جامبو. هنا درت المقله فوق النار، درت فيه هذيك الزبده بعد ما سخن. وهنايا رايحه نحط البصله باش هذيك البصله تدي بنه الزبده. ما حطيتش الدجاج هو الاول كما راكم تشوفوا البنات. بعد ما يقلي شويه نديروا له هذاك الجامبو لي زيبيس كما راكم تشوفوا. شوفوا بعد ما تقلى نزيدوا دوكي هذيك الطماطيش ونخلوهم يقلوا مليح. بعد ما تقلاو مليح نديروا اطراف الدجاج ونبداو نقلبوا فيهم حتى يتحمروا مليح. شوفوا هنا بعد ما شرب كامل هذاك لاصوص نجيبوا كاس ونص ماء نديروهم البنات ونخلطوهم مليح ونخلوهم يقلوا حتى يطيب هذاك المرق. بعد ما طاب هذاك الشيفلور نديروه في كسكس ونبداو نعصروا فيه كما راكم تشوفوا. تحبوا البنات تعصروه في طرشونه عادي، مهم ما يعودش فيه الماء. جبت هذاك الشيفلور اللي عصرته، درت له راس بصله مقطع، واحده فرماج شاف، شويه فلفل اكحل وشويه ملح. هنا البيض على حسب الكميه تاع الشيفلور. نديروا البيض، تحبوا ديروا البنات زيتون مقطع، تحبوا ديروا دجاج مقطع، هنايا على حسب الامكانيات اللي عندكم ولا واش يشتوا ولادكم. زدت لها 4 مغارف شابلر ونبداو نلمو فيها. اذا لقيتيها مطلوقه شويه زيدي لها شابلر، ولا لقيتيها محكومه زيدي لها شويه بيض. هنا زدت لها شويه فرينه، واحد المغرف هاك فرينه، ونخلطوهم مليح ومن بعد ندخلوهم الفريجيدير يشدوا رواحهم. هنا جبت هذاك الشيفلور خرجته من الفريجيدير بعد ما شد روحه. جبت هنايا بيض على حسب الكميه قلت لكم تاع الشيفلور، فرماج مقطع والشابلر. نبداو نشكلوا فيها البنات. جبت الزيت باش ما تلصقش في يديا، وجبت هنايا الفرماج نديروه لداخل، نغطسوها في البيض ومن بعد في الشابلر. من بعد البنات عندي هذا المول تاع ليسكيمو باش تاخذ لي هذاك الشكل، وانتوما تشكلوها كما تحبوا تقدروا تشكلوها بيديكم عادي. تبعوا الطريقه البنات. شوفوا هنا الكميه اللي تحصلت عليها نروحوا نقلوهم. هنا درت الزيت بعد ما سخن مليح لوحتها ونقليها. تبعوا المراحل. بعد ما عقد هذاك المرق نحو الدجاج ونديروا للمرق شويه لا كريم فريش ونطفوا عليه. شوفوا بعد ما قليتهم نروح البنات نشكلهم ونوريهم لكم في الطبق النهائي. شوفوا البنات الشكل النهائي، شهيتكم في الجنه ان شاء الله. هنايا جبت هذو العيدان تاع ليسكيمو درتهم، ودرت لاصوص في الوسط، ودرت الدجاج وشويه لا كريم فريش كما راكم تشوفوا. ان شاء الله البنات راح نجربوها وتخلوا لي رايكم في التعليقات. وصلنا لنهايه الفيديو، نقول لكم تبقوا على خير، نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.